خما تعبت من المشي؟ لا. شلونك عمو؟ الحمد لله. شلونك حبيبي؟ زين الحمد لله. شنو وضعك؟ ايش بيك؟ غسل كلوي. كل شقد تروح تغسل؟ 3 مرات بالاسبوع؟ اي. وين تغسل؟ بالجوادر. بالجوادر. انا اعطيه 5000 لله، اعطيها له خطيه، ما عنده يروح كروه يروح يغسل، ما عنده. احنا الجيران هنا نساعده ونعطيه وحده. شلون غسلت اليوم؟ اليوم اليوم غسلت؟ استوني. زين. لا حول ولا قوة الا بالله. زين، انت هسه بتحتاج كلى؟ اي والله. ايش قالوا لك الاطباء؟ يقولون لك كلى. الا كلى. يا مواليدته؟ 2000. زين، ابوك وامك وين؟ 200. شو وقت ماتوا؟ ابوي صار له سنتين. اي. امي صار لها 3 سنوات. شلون ماتوا؟ موت الله. مرض؟ اي. شنو مرضهم؟ كلى؟ لا، جالطه امي وابوي لقينا انا ميت بالفراق. عندك اختك ماتت؟ اي، هم غسل كلى. شو وقت ماتت؟ واخوي هم من غسل كلى هم مات. شو وقت ماتوا؟ وايد صار. انت عندك راتب من الرعاية؟ لا. قدمت؟ قدمت؟ اي قدمت. ما طلع؟ ما طلع؟ لا. شنو اسمك انت؟ زين العابدين. زين العابدين شنو؟ كامل. زين العابدين كامل. هذا لازم خلال هذا الاسبوع يستلم ماستر. الواحد كان الكادر المتقدم وزارة العمل. هيك حالات السيد معالي موجه انه خلال الاسبوع يصرف ماستر. بالرعايه. خليه يجينا بالرعايه. خليه يجينا. عندك شيء بالصحة؟ لا وحد هسه. لا هسه لا لازم يسوي له راتب. غير شيء لازم يسوي لك راتب. شو اسمك انت؟ زين العابدين. زين العابدين شنو؟ كامل. زين العابدين كامل. زين العابدين هسه انت من يسوي لك اكل؟ من يسبحك؟ من والله العالم تعطيني كراوي هذا الولد هم يدزوا لي. انا اسبح ببيتنا بس الاكل العالم الجوارين. انا دائما يجيني يجي للبيت يدز على ابني مقتدى يدي غدا العشاء ما ادري شنو كروه، ذا يروح للمستشفى مذمم علي. قال ايش تحتاج؟ تعال يجي يدق الباب يروح خطيه المستشفى، هذا المستشفى الامام علي، يروح يغسل وحده خطيه. ذاك يوم لقيناه متخربط بالمستشفى وحده ولحقناه ما حد وياه، هو انتهى وصل الموت، هم رحنا وقفنا وياه علاج وما ادري شنو والحمد لله وشكرا رجع نفس الحالة. الاطباء اي واضح، الاطباء قالوا لك انه اذا تسوي هاي الكلى تنجح عملية اي يقول تنجح. شو وقت قالوا لك؟ هم دائما يقولوا حتى عيونك صفر صايرات. اي مو كنت تغسل استون جيت. هاي صفر صفر. تمام، هسه احنا موضوع الكلى هاي وزارة الصحة والاخوان ايضا بالمكتب. الاستاذ عمار التواصل الالكتروني حكيت على حالته وان شاء الله قال لي بس ارفع لي اسمه حتى نخاطب. نفس قصة اللي قطعك اليوم؟ بالضبط. هسه الاستاذ عمار قال لك okay؟ اي قال لي اخذ اسمه حتى راسا مفاتح المكتب للوزير حتى على العجال يطلعوا له راتب. تمام. ذيك الحالة اللي نزلناها تقريبا بال 50 الى 60 شخص من خلال ال social media ومن خلال الاتصال تواصلوا عندهم استعداد يتبرعون بالكلى. نعم. القضية اللي سابقه. نعم. بس ذاك اعتقد وضعه استثنائي لان لازم الا بنفس العائلة. الدم ونفس انت هم قالوا لك الا نفس العائلة؟ لا ما قالوا. عادي يعني. اي عادي. يعني حالتك تسمح انه اي شخص ينقل لك؟ اي قالوا لي. جيد. هي هم هذا يحتاج انه يصير يعني التواصل ويا وزارة الصحة. بالنسبة لوزارة الصحة كعمليه كهاي يعني كلها مجانا. تتكفل بها الوزارة. نعم. تمام. هسه اتصلوا برئيس الفريق اللي هسه هنا موجودين، فريق التواصل الالكتروني بعده جهات، كل الوزارات بيه، من ضمنها وزارة الصحة. اتصلوا بي، حصلوا موافقته حتى يسوي لك موافقة بقضيه العملية. تبقى قضية الكلى اذا رغم انه يدبروها هم باسرع وقت ممكن، ما قدروا يعني موضوع التبرع او ما شابه انه ممكن احنا راح ناخذ تليفونك، تليفون الاخوان جيرانك، وايضا المفاز الشرطة المجتمعية راح يتابعون حالتك وياك دائما، يمروا لك ضمن القاطع، راح يوصوهم هسه، صحيح؟ صحيح. راح يتم عن تبليغ الشرطة. طبعا يتم تبليغ الشرطة المجتمعية لضرورة انه يبقون بتواصل مع الشخص المريض، وبعدين احنا نتعرف انه وين وصل الانجاز مال الرعاية الاجتماعية مالته، مال الصحة وين، راح نظل نستفسر يعني عليه. الرعاية ابو علي ان شاء الله، ان شاء الله من الاسبوع ان شاء الله تنحل مشكلتك مال الرعاية، تمام؟ ان شاء الله. يعني ان شاء الله انا عندي يعني معلومة عن انه تنحل هيك ان شاء الله بعين الله. وهي ايضا مناشده لمعالي وزير العمل انه التدخل الفوري وتجاوز قضية التخطيط وما شابه. بالضبط. زين يعني موافقة على عجالة، على عجالة تصير، تمام؟ تمام. حتى بلكي اولا يعين وضعك ان شاء الله، وبعدين نبلش بقضيه العملية ان شاء الله والتفاصيل. واحنا اذا قدرنا احنا يعني بالنشر مالتنا القديم مع ال social media عندنا هواية اكو عالم قدمت نفسها انه تبرع، فاذا اكو احد الشخوص انه يقدم بكليته انه يتبرع لهذا الشخص، وزارة الصحة هي مستعدة انه تتكفل. بالضبط. تمام. ان شاء الله ما نعوفك، تمام؟ شنو اسمك؟ زين عابدين كامل. ايش قد عمرك؟ 21. 21 سنة. ايش قد صار لك تغسيل كلى؟ صار لي سنة. سنة. كان الله في عونك. تمام، خلينا نشوف بيتك. وين تنام؟ حتى سحب ما عنده. يعني هنا ينام جوا؟ اي هاي تعال شوف هاي سحب ما عنده، هاي وطنية، سحب ما عنده. سحب ما عنده. ليش ما عنده؟ هاي صورتك؟ ايوه. هذا هذا انت هذا؟ هذا هذا هيك كنت؟ هذا اخوه مات من مرض نفس الحالة. الله يرحمه. هاي صورتك؟ اي هذا اللاعب تبرع له، عدل البيت. هذا اللاعب عدل البيت وصبغ له وصبى له. كابتن علاء اخونا وصديقنا. هذا غير هذا صورته؟ لا حول ولا قوة الا بالله. كان الله في عونك. استاذ جاسم بلا زحمة عليك. استاذ جاسم هذا الموضوع خل اوصل لك فكرة. البارحة انت كنت حاضر الاجتماع. واكو توجيه انه هذه الحالات خلال اسبوع يستلمون master card. هيك حالات استثنائية. هذا عائلته كلهم ماتوا بالامراض مال الكلى. نعم. وهو هسه اخير واحد بقى بالعائلة وهم عنده مشكلة بالكلى. نعم. هذا اذا يصير تدخل حقيقي من وزارة الصحة ومن متبرع او من وزارة الصحة بطريقة معينة ممكن تتدخل الحالة الانسانية، تحفظ حياته. واحد. اثنين، هاي صورته قبل سنتين. سنة لو سنتين؟ هاي سنتين صار. هاي قبل سنتين. هذا وضعه الان، مقدم على رعاية، ما مستلم الرعاية لحد الان. هذه هيك حالات تحتاج انه تدخل فوري وايضا تدخل المعالي direct، يعني لازم. ماشي. تمام؟ نعم استاذ، هسه ناخذ اسمه الثلاثي واسم امه ونشيك اسمه بقاعدة البيانات، اذا هو موجود بقاعدة البيانات هسه نكمل اجراءات البحث وباكر مباشرة نحوله لوزارة التخطيط. بس هو ما يعني مقدم، انت عندك استماره الكترونية لا ما عندك؟ اذا شوفي لنا يا هسه مباشرة بقاعدة البيانات، اعطينا اسم الثلاثي واسم الام. زين العابدين كامل. هسه حتى اذا مو مقدم. اذا ما مقدم هسه مباشرة هسه نحصل موافقة. لا موافقة المحالي. لا مو يعني انا ام حسنه. حسنه راوي. زين انت بس هالغرفه قاعد؟ ما عنده تقديم هسه جزاك الله عليك. نحصل له مناشده خاصة، مناشده خاصة للسيد الوزير ونملي له البيانات على عجالة. جزاك الله خير. شكرا جهودك بطل، ممنون، شكرا جزيلا. اكو حاله انسانيه. الحالة الانسانية تتعلق بشاب عائلته كلهم توفوا بمرض مشاكل بالكلى. زين. طيب. هو يدعي انه مقدم على الرعاية، بعد ما شيكوا الاخوان الاستاذ جاسم والفريق اللي وياه وايضا الفريق الحكومي مكتب رئيس وزراء، تاكدوا وقالوا انه ما موجود مقدم، فهم الناس سجلوا له التفاصيل. يحتاج تدخل معاليك المباشر حتى ممكن انه تسعف طلبه ويتم موافقة عليه واصدار master card. فورا حاضر. الله يحفظك. وهذا الاستاذ جاسم ايضا هو سمع حسن الحديث ان شاء الله حاضر. شكرا جزيلا معاليك، شكرا جزيلا.